السلام عليكم يا شباب. نبدأ بالصلاة على النبي. عاش النبي صلي عليه. هون فحل جريست أساسي، تاج أسود بسمكتين سود. طبعا نحن بنقول له أنبرة سودة بسمكتين سود بالشامي. طبعا طيرة بندوقة لونجات، فحل أنبرة ملكية على طيرة. هون ما لنا شغلة بالطيرة، بس شغلة إنه تزقلنا أنبرة سودا تحتهم بيض. فحل جلد ستار، تاج بسمكتين، طيرة ماوردية. نحن طبعا ما في داعي نقول بتاج ولا بأنبرة، مثل ما يكون شايفين. عاشق النبي صلي عليه. بسم الله ما شاء الله. بندوقة لونجات الطيرة، والفحل بندوق لونجات. طبعا هوني لونجات أساسيات، طيرة ساداية. طيرة بيضة بندوقة لونجات. جريست أساسي، جريست أساسي طوله 27 سنتي. عاشق النبي صلي عليه. من عنا وبس. حب رمان. هون جوز قاعدين على بيض. هون جوز. عاشق النبي صلي عليه. هون الطيرة قاعدة على بيض. طبعا زائها من غير فحل، ما معها فحل. فحل الجريست فحلها. طبعا هون فحل حب رمان على طيرة بيضة بتاج ملكي، قاعدين على بيض. عاشق النبي صلي عليه. بسم الله ما شاء الله. هون مخلف أبيض، طيرة بيضة، أنبرة سودة. أبيض حليبي فحل. طيرة. طبعا هون كله جاهز، كله زقي البركة. عاشق النبي صلي عليه. بسم الله ما شاء الله. طبعا أهل الشام أسود الفلا، صحيح الحكي. صحيح الحكي. بتعرفنا يا أبو عدنان. نعم. صحيح. نعم. عاشق النبي صلي عليه. أحمد الشامي تربية العصافير الكناري.